هاد ال concept منقول، ماشي منقول، زعما inspiré. ولاد ممكن تعطيني شويه؟ مالك مخلوع؟ سيدي محمد، درك راسك سيدي محمد. نعطيك Doliprane، ها هو. علاش مقرة فيها حنا؟ حنا مقرب الكموني. دابا حنا المغرب فين جا؟ المغرب جا بلاصتو. دابا حنا اش مقرة فيها حنا؟ حنا مقرب الكموني. الدم ديالك؟ آه، عربيه. واش عرفتي العربيه؟ هو من الصغر حتى الكبر، من صغرنا حتى كبرنا حنا في العربيه. T'appelles comment؟ Je m'appelle Adam. T'inquiète pas, c'est pas noté. Ok, je m'appelle Adam. Prends, calme-toi, prends ton temps parce que je sais que c'est. السلام عليكم. وعليكم السلام. Alors, t'appelles comment؟ Je m'appelle Adam. T'inquiète pas, c'est pas noté. Ok, je m'appelle Adam. T'inquiète. شوف اخوتي، والله شي العزاب عايشين السعاده يا صاحبي، وداك اللي مزوج ديما كيجي كيبدا لك انا متزوج ديال الدراري كدا وهادي، وطالع مع القالب ديال بصح، هو حاس، فهمتي، حاس داك القالب ديال الكوزيمار طلع مع حتى المصران، وكيبدا لك نتايا خاصك دير وليدات كدا تشوفهم كدا باش تجيب les couches كدا وهادي، حيت هو التفرع ما كتتفرع بحالو. انت ما انت حاسدك، هو راه مبغاش يقول لك انا راه حاسدك على هاد العيشه، خاصك تفهم اصاحبي، هو راه حاسدك على ديك العيشه، ها باش تفهم، وما يقولهاش لك، خاصك تدخل معاه الكراج، حيت حنا سبحان الله المغاربه خصنا تنكونوا vraiment نفس المصيبه بجوج، فقلت لك المصيبه الا عمت هانت، فهمتي، ندخلوا الكراج جميع، فهمتيني، ويدار لينا عاد نقولوا زكا دابا حنا، فهمتي، في الهوا ساو هاني، كي احمد كي حميده كي محمد كلشي تفرع. انا اخويا لا تفرع انت، حنا peace اخويا، حنا tranquille، حنا ريبير زوينين tranquille، خدامين الاس ام في، كنبوقلو في ديال امو الفوق، الصرف، الصحه، العاقه، الكانه، ال moral، المجاج، الدوران، السركي. احبس اخويا تماكين وجلس، والله الا ستة صبات وشتا تفرقعات، اوه كوليني عشه، الزعتر غينوض وكلشي غينوض. ال dédicace لولاد سي بن داود والمناصره والناس ديال الطاليان. راه اقسم بالرب العظيم تنبقى مدقدق، الجيران ديالهم غادي يهودوا، بغيتي تشوه انا غنشوه نتشوه. تشوه انت؟ انا غنخسر عليك التليفون. التليفون ديال من؟ جينا تغوت عليا في باب داري. شكون هو التليفون؟ لمن تعيطي؟ لمن تعيطي؟ عطا الله صحاب الحال. بوليس؟ ها؟ تعطي البوليس؟ ها؟ هذه ابسط الحلول. اش غتقولي لهاد البوليس؟ ها؟ اش غتقولي؟ تفرع عليا انايا في واخا ضربتك؟ ها؟ ضربك؟ ما تجيش عندي انا تعرعر عليا تتغوت عليا في باب داري. الدار شكون اللي مدخل؟ دخلت لها صح؟ ياك انت اللي دخلتيني لها. هاجم عليا. هاجم عليك؟ واخا شحال؟ هاجم يموت شهر. هاجم عليك؟ انا هاجم عليك لدارك. واخا بغيتي دابا نخرج من دارك؟ صافي سالينا الظلمي. واخا اتوصليني لداري، اتوصليني حدا الدار. حتى لدارك ما عندي حتى شي مشكل، المهم سالينا. OK جبدي لي، يلاه جبدي لي 20 او جبدي لي 70 اورو ديالك. علاش نجبد لك 70؟ راه اقسم بالرب العظيم انت قلبتني الطبيبه من التحت، قلت لها دكتوره، قالت لي نعم، قلت لها انا راه عندي الغابه تما، قالت لي ماشي مشكل حنا مولفين داكشي. قلت لها راني هملت راسي بزاف، دابا البنات تيسحبوني انا هامله راسي غير من هنا، حتى من الداخل هامله راسي. ايوا اختي حشمت، حيت انايا موالفه شحال هادي كنت كندير la cire، كنت ديك المنطقه كانت عندي زوينه، كنت كنتهلا فيها، حنا من العيالات بيناتنا فهمتي. شحال هادي كنت كندير la cire وكنت كندير داكشي، oh my God. دابا مع الاكتئاب والعصب والتجويجه اللاروب والمشاكل ما كندير والو. ما نقولش لك وحشمت قدام الطبيبه، والطبيبه فاش دخلاتني عطاتني واحد الكرسي، وداك الكرسي كيخدم بالضوء، داك الكرسي تيخدم بالضوء. قالت لي هزي رجلك، لا ما قالتش لي هزي رجلك، هي اصلا خدمت الكرسي رجليا طلعوا للسما، عندها داكشي اوتوماتيك. صراحه الدكتوره ديالي انا la classe، ديت معايا ديك بسمه وقالت لي تبارك الله عليك، قالت لي الطبيبه واعره، تيجيو عندها الناس ال high classe. بركت في البوطونه ورجليا تهزو غير بالبوطونه، ماشي كتمشي للطبيب تيقول لك هزي رجلك، ماشي كتمشي شي طبيب تيقول لك هزي رجلك. هذه ما قالتش لي هزي رجلك، قالت لي جلسي. ملي جلست بركت في واحد البوطونه، رجلي تهزو للسما صافي. وانا قلت لها دكتورة راه عندي العصاب وعندي الاكتئاب وقاطعه الدواء، سمحي لي وصافي. قالت لي ماشي مشكل، قالت لي حنا مولفين هذا الشيء، ما نقولش لك عندي الغابة تحت وصافي. قلباتني قالت لي لقات عندي داكشي طايب، قالت لي واش كتحكي؟ قلت لها اه. قلت لها في شعله في العافية لتحت كنحك. قالت لي مني نصوني لك appel vidéo جاوبي، واخا تكوني كتخراي جاوبي، سمعتي؟ واخا تكوني كتخراي وديك الخريه ساهله، ديك الخريه غما تلاحت، فهمتي؟ تلاحت غخره غما تلاح، ولكن جاوبي. انت انا كنغير، انا دابا ما عرفتك باركه في قهوة ديال الشيشة فيها الشيشة ديال الفريز، ما عرفتك دابا باركه في ديسكوتيك، ما عرفتك باركه في علبة ليليه مجعبه، ما عرفتك اختي كتشطحي على الجعب، سمعتي؟ مني نصوني لك جاوبي جاوبي، نعم طرامي استحباب بوك. سير اخويا كيما مزيرها علينا الله يجعل ربي ويزيرها لك، كيما عصرتينا الله يجعل ربي ويعصرك، كيما خرجتي فينا الحلفة الله يجعل ربي ويخرج فيك الحلفة، كيما عذبتينا الله يجعل ربي ويعذبك، كيما حقرتينا الله يجعل ربي ويحقرك. حنا قلبنا بيض حليب وانت تتحلب علينا الدم، حرام عليك. حنا تنطيحو ونوضو، حنا تنطيحو ونوضو، حنا تنحلبو عليك الحليب وانت تتحلب علينا الدم، حرام عليك والله، حرام حرام. إنسانية ما فيكش، ما فيكش الإنسانية. كانت الإنسانية فيك لاباس، ما فيكش الإنسانية. ما مدوش الفقر، ما مدوش العذاب، ما مدوش البرد والقصح والجريحة، ما كليتيش الخبز يابس المشقق، ما جلستيش سيمانة في الجوع، ما كليتيش خبويزة بوحدك. غادي نخرج مع داك نور الدين. مالو ياك صاحبك هذاك؟ واخا صاحبي ما نبقاش نخرج معاه، آخر مرة نبقى نخرج معاه. علاش ما دارك؟ البارح من عيط ليا مشينا قال لي يلاه نخرجوا، قلت له لا خلينا انا، قال لي يلاه يلاه نمشيو للمدينة، مشينا هو يديني نشرب في واحد البلاصة. وي شربتي؟ شربتي؟ واش لا ولدي يديني وي شربتي شربتي وي شربتي؟ لا هو اللي قال لي شربتي هو اللي قال لي ديني تنض شربتي هو اللي داني فين داك؟ هو اللي داني صغير ودمدومه باقي صغير، هو اللي داني نشرب. علاش يقول لك يلاه تم غادي معاه؟ واش ترسبت ولا مالك؟ هو اللي كيقول لي يلاه نمشيو. ياك سير نور الدين ظريف، هو اللي كنخرج معاه ما كيشرب ما كيكري ما كيدير حتى شي حاجة. لا كيشرب ديما هو. لا كيشرب ديما، اش كيشرب؟ كل نهار كيشرب هو اللي كيشرب، خلص عليا. كتشرب معاه ديما؟ ولكن هو كيفاش الدمدومه؟ ويلي كيضحك. الفقراء هم غير ولادك، او وياك ترحمهم، او وياك ترحم الفقراء، ولا تعطف عليهم، ولا تدخلهم دارك، ولا توكلهم، ولا تشربهم، او وياك خصك تكون ضد الفقراء. انا هاد الفكرة ديالي. انا الله ينصر جلاله الملك، الله ينصر النظام الملكي، الله ينصر اوروبا. راه كتلقى الدري هو معاق ما كيعرفش يدير واحد الرياضة ومليوح ليها والديه كيدعموه، برافو كلشي كيدعمو، انت كاين كمل استمر. وحنا بات ناري كتقول انت ولا لا قريتي، انت والله لا طفرتي، وانت وهو كنا خرجتي، وشي انت والله تكون والو. هادم المعنويات، فهمتي؟ ما كاينش ديك اللعيبة ديال جازي يقول لي برافو اييه كاينه هذه عندك، لا ما تحلش لي عينو صاحبي، غيتصرف غيتحل، ما تحلش لي عينو، فهمني؟ هادي زوينة. oui عمان، تبارك الله على الشاب العربي حبيبي، الله يحفظك، توحشناك صافي longtemps. الله الله ينعل المعواق اللي ولدك دابا، كانت هي خايفة مني ولا خايفة منك؟ دواء المونغو، دواء المونغو، دواء عوج الظهر، دواء عوج الظهر، دواء قريب الركابي. ما ديش عليه، ما ديش عليه، هذا العريبي هذا. هذا حمار شارب الماحيه. بيلا قريب يزحف، قريب يزحف فيه البرودة. لكن في الخناق دابا حتى لا تشرينا ليه عكاكز ما يقدش يمشي عليهم، فهمتي الفيلم مريض. ويلي ويلي. لا واكا واحد ضرب التعادل عادي عادي، ما يخلعناش. خلعني ولا لا خلعني؟ لا لا ما يخلعكش، ما يخلعك غا وحش صغيور. فهمتي؟ عادي ما تخافيش انا معاك. كي دايرة انت؟ والله بغيتي الا نطلعو نملا خمو قدامك؟ والله حتى غنطلعو نملا خمو. لا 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 لا. والله حتى نملا خمو قدامك باش تترتاح. لا لا صافي. لا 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 لا، العار العار. خليها خليها الياس. لا راه اصلا ملخو يتعلم يتربى شوية. فين ساكنة؟ باقي صغير ويخسر الهضرة. كاش من صغير اكبر مني عندو 45، هذاك راه قد علي الحبسي. اويلي. والله حتى 45 راه هو هكاك محدود بحال الهايلاندز، راه هو ما كيشربش هو هكاك. والله الا هو. اويلي. لا عادي عادي عادي، انا درت لك abonner. الدنيا ولات كلها بونداغانيات وشي طايله ما كاينه. ها واحد بونداغاني. السلام عليكم. بونداغاني بخير؟ هانيه انت من البونداغانيين؟ ها؟ ولد البلاد. من البلاصة؟ تحية للناس ديال الشرقاوي، الله يحفظك. كاين شي دا هنا ليه ولا والو؟ ديال البرد ديال سيد الغيوطي ما كايناش صافي. روبي قبيلة معمره ليا الشقة، فهمتيني روبي؟ انا شنو قلت لها؟ عرفتي اش غادي دير لك وصلتك. الله يعاونك. وصافي انا نمشي قاود بحال هادشي صافي. لا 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 لا، بلاتي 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 اختي الله. صافي الله يعاون. انت مالك كتسحبني انا باش تعطيني شي حاجة؟ انت اختي هذاك الماء ديالك اختي انا نخلصو لك انايا. انا راه خاسر عليك. فهمتيني؟ اش هذاك الماء اش خاسر عليا؟ اش خاسر عليا؟ راه انت اللي خاص تعطيني 70 اورو باش جيت. اكثر من داك الترا اللي كتشد. يلا اري لي اري لك 70 اورو قلتي لي نعطيها لك. انا نعطيها لك. يلا اري لي اري ما تبغيش والله انت برا. اري لي يلا اري لي اري لي كاش. تقول لي حق ما عنديش كاش. اش تقول لي حق ما عنديش كاش؟ ارى لي اش تقول لي؟ لك مدوبلاج. وارى لي دابا قلت لي هرتي بحال هادشي خويا خمشي، ارى لي خمشي قاود بحال هادشي. يلا OK يلا زيد معايا زيد معايا للبنك. يلا نخرجهم ونعطيهم. يلا زيد. يلا الله يتحسن عليك الدور. زيد غير عطيني اتساع غير ما تعاودش تدور بالساحة. يلا صافي سير يا اختي عطيني هاد 70 اورو ديالي ياك وحطيني. حشومه الدور والله. ما كاين حشومه والو. روبي انت ما عارف والو. روبي الحسابات ديالها انا عارفهم. واش روبي عباد الله واش كيشوف عباد الله. 2 minutes cheeseburger والله قلتها له. 2 minutes cheeseburger avec coca ياك. واو oui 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 avec un autre cheese, un autre cheese. Un autre cheese. Juste sandwich. Juste sandwich. Juste sandwich. Juste le sandwich. Ensuite, un sundae nature. Un sundae nature. Un sundae nature. انا بني ملال اخويا. مدينة الوسط بني ملال في centre-ville ولا في؟ لا لا النواحي بني ملال سوق السبت ولا النمه، ماشي بني ملال بالضبط. فهمتي؟ ساكن في المغرب. انت شوف في العالم جيتي وجيتي في القارة الافريقية وجيتي في المغرب يا شرك وجيتي في بني ملال وفي اقليم ديال بني ملال. ما كنت ما عمرك ما فكرتي في الانتحار؟ شحال من مرة في الدقيقة شحال؟ نعطيها لك من عندي. سموها هذا اللوطو امال. سموها امال. هاك ولا مفتاح. لا راو راو صح. استخسرت فيه شي صغير سيد ما يقولش الرامين. تعيط لك حنان ما تجاوبيهاش. انت شكون حنان؟ حنان ما كنهضرش. شكون حنان؟ كنعرف شي حنان. المهم تعيط لك شي بنت تقول لك الو انا سميتي حنان ما تجاوبيهاش. وعلاش ولا عيطت عليا؟ علاش مالك؟ حيت حملتها. كيفاش حملتيها ويلي؟ حملتها. كيفاش حملتيها؟ باش تعرفني انا راجل، ما تسحبنيش انا دمدوم. انت فين الرجولة؟ فين هي؟ بقاو على السراول. فين الرجولة؟ واخا يبقاو السراول حيت هي ما كتسمعش. كيفاش ما كتسمعش؟ انا قلت لك دابا هاد الولد شفت الفقراء راهم غير ولاد القحاب او وياك ترحمهم. انا كنت شاورات معايا شوية قبل، كنعرفها وعزيزه عليا وبيناتنا علاقة محترمه، كنت نقول لها عمرك ما ديري شي ستوريات بحال هكاك، صحابك زعما يتضامنوا معاك المغاربة. شتي كون جبد لها عرق لها القصيلة والفاصله كانت تبقى هي اللي غالطه bien sûr، حيت زوينة، حيت فاتي جمالي. كون كانت شي حدا مقاوده عليها ولا عندها شي اعاقه ولا شي حاجة كان الموضوع غيكون حاجة اخرى. ولكن انا براسي كون بان ليا بونو، انا كيعجبني بونو، ويبان ليا مشي نقول ليه بونو salut ويخنزر فيا. هو اللي كان غيدير ستوريات كيتشكى ماشي فاتي. دابا نتوما كتخيلوا هادي بحال هكا، قالت لها اجي انت. دابا نتوما بغيتو تخيلوا بحال هكا حتى هي واعرة وزوينه و beau gosse مسهلة على الله. كون كانت هي اما ولا كون كانت هذيك اللي كنت عاطفتو معاها، كنت كتبكيو معاها 10 من العين، هذيك اللي كتضحك سميتها شيماء ولا ما عرفتش سميتها. كون وقع هادشي لهذيك الطفلة جيهان اللي عندها اعاقه عقلية وداك الشيء، كون خنزر فيها كون كليتوه الفيلم كله غير حيت صفاتي. Il a le droit de ne pas lui parler. Oui, mais il a le droit de dire. راه كاينه manière و manière، هي ما كتعرفش تعرق وما كتعرفش دير هذاك الشيء ديالها، ما كتعرفش.